كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نوريكم شنو دار المعلم اليوم. انا كنوريكم حاجة بحاجة بالمراحل. انا اليوم خدم المعلم، دار هاد ال mastic في الباب، هانتوما شوفوا، دار ال mastic في الباب ودار هاد الجليجات هنايا على حسب الارضية في الجناب هما، وهاد الرخامه دار ليا في الداخل الكوزينة، والجليج دار ليه ال mastic ديال الارضية وديال الحيوط ها هو ديال الباب هذا تا هو دار ليه ال mastic. انا غادي نحط رجليا في الوسط ديال الجليج ديال الارضية باش من نبقي ال mastic ما نشفش، باش ينشف القوت الاكبر. نوريكم شوفوا ندير ال mastic في البلايص كاملين. هانتوما شوفوا هاد البلايص حتى هما دار لهم ال mastic. لتحت البلاصة ديال باكيت الصابون ديال la vaisselle ها هما حتى هما دار ال mastic. هانتوما شوفوا كي جات. ما تنساوش ديروا اشتراك في القناة فضلا ليس امرا، ودعمونا ب like وتبارطاجيو الكوزينة الناس اللي باغيين يصلحوا، الله يسهل على كل واحد اللي ناوي يصلح. شوية الصبر، شوية الصبر مع المعلميه، وشوية الصبر حتى تكملوا الكوزينة ديالكم. الكوزينة فيها شوية ديال التماره، فيها شوية الصبر، خاصكم تصبروا على الروينه. حنا باقا عندنا الدار كلها مرونة كتشطح، حتى تحيدوا الكوزينة علاش يبان لينا نقادو داكشي، كل حاجة ترجع بلاصتها. وغنشارك معكم ملي غنرجع الموينات بلاصتهم، غنشارك معكم كيفاش رتبتهم. ايوا هادشي اللي كاين، الله يسهل على كل وحده.